شوفوا انا. جيبوا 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 الكل. معنا معنا. لك شوفي شوفي. لا هلا له ساعة عم يحكي معي. وين؟ لا تجنني يا زلمة. لا شوف عن وشه. هو كل شباب. لك وينه وينه؟ هون معنا، هو هون. وين وين وين؟ هلا له ساعة ورفع البارودة عم بدي رجفة. بابا طيب ترى ما تحكي مع حدا. لك حاج تعيط يا زلمة، شو قدها؟ ليش كمان بدي خوف؟ رفع حاج البارودة بوجهي. تعيط، حاج تعيط. ليش ما عيط؟ حاج تعيط عم بقول لك. ليش ما عيط؟ رفع البارودة. الصوت مشان الجيران. وليش رفع البارودة؟ هلا طلع لك اياه. تعال تعال فوت لجوا. لا تغلط علي وتوشوش. لا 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 لا. اوعك هات المعلم. انا ومين ما بدك. يا ابني يا استاذنا. مبين ريحة الممثل عبد المنعم عمايري جاي بده يشبح ويخلق فتنة، وعم يتهمنا بشغلات يعني مو صايرة، وعم بيعمل تمثيلية يعني. هاي نحن الشباب هون. بس يا شباب يلا لجوا يا شباب، إذا سمحتوا، إذا سمحتوا، إذا سمحتوا. هاي ممثل. ها شاب ممثل برا بعرف. أنا هون، أنا هون عم صور فيديو وهناك مشان يكون الموضوع هنا ما يخلق فتنة. ليك شلون عم بيعلي صوته، عم بحاول يخلق فتنة. الممثل عبد المنعم عمايري. أحمد، أحمد فوت لجوا، أحمد. فوتوا تفضلوا شباب. أحمد. عم بحاول يخلق فتنة وعم يحكي كلام لحاله مو طبيعي، ويمكن عم بيصور من بعيد، فما بعرف. أنا حبيت صور هذا الفيديو مشان في حال طلع أي فيديو على ال social media يشوف إنه في عالم عم تحاول تخلق فتنة، وما يكون علينا ولا 1% لشباب الأمن والجهاز عم يتهمنا إنه في معنا غير جنسيات وغير قصص. وشربان كمان، بكل الأحوال شربان. ليك شوف، شوف هالتمثيلية، شوف هالتمثيلية، شو هالتمثيلية البارعة. ليك انه هو عم بيعلي صوته مشان يشوف الجيران، يحاول يعمل حلقة، حلقة مو طبيعية. هاي الجيران كلهم شاهدين يعني على افعاله.